رابع شيء التحكم باسم الحب أو الغيرة. الغيرة مش مراقبة ولا منع، هي خنق يتحكم فيك ويمتص طاقتك، يعني parasite طفيلي يمتصك. انت تحسبي ورا يبغيك ولا يغير عليك؟ لا حبيبتي، لا لا لا، كاين بزاف يوقعوا في هاد الاخطاء، بلي راه يغير عليا، بلي راه يبغيني. لا حبيبتي، هاو العلاقة اللي يبغيك ويغير عليك كاين حدود، الغيرة لها حدود، والحب تاني احترام. بصح الا كان يغير عليك حبيبتي ويبغيك ويدمرك في نفس الوقت ويضغطك وترجعي عصبية معاه ويتحكم فيك بالسيطره، هذه مش غيره ولا حب، هذا اسمه تدمير ذاتي، هذا اسمه علاقة سامة. يعني فطني شوية وتوعي حبيبتي. صحيح خواتاتي، شوفوا هاد العلامات صغيرة يوم بعد يوم تدمر ثقتك بنفسك، وتولي المرأة حاسة روحها صغيرة وسط كل هاد الضغوط. يعني يخنقك، يديرك ضغوطات نفسية كل يوم.